أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Sadaqallahul azim. Allahumma anis wahsyati fi qabri. Allahumma arhamni bil Qur'anil azim. Waj'alhu li imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakkirni minhu ma nasit. Wa 'allimni minhu ma jahiltu. Warzuqni tilawatahu ana al-lail wa ana an-nahar waj'alhu li hujjatan ya rabbal alamin. अच्छा हाँ नहीं कुछ लगा और कुरान तो हाँ कुरान नीचे हो जाए जाने नाम पहले दे लें तब हाँ वो भी सही। आइए सबको दे दीजिए फटाफट, सबको दीजिए फटाफट। पीछे चलो इधर देना है।